انت واحد نصاب ومحتال وقليل اصل. ما خلق يلي بده يحكي مع القبضاي هيك. وزين كلامك احسن لك. بعد ولا انت وياه، بعد. نحن مو هيك بنستقبل ضيوفنا، ومو هيك بفوتوا رجال على رجال يا عمر بيك. اسمع لك مخرز، اذا بتنطح راسك بالسما كل برغوت اخذه مني من النصب والاحتيال بده يرجع، وكل برغوت بينعص راح يروح قباله دم. انت عم تلعب بالنار لك عمار. النار شعلت من عندك وراح اخليها تحرقك لك باذن الله. بنصحك تاخذ ضربة طريقك وتتحل من هون، والا ورحمة الغوالي ما بطالعك من هون الا محمد. لك لو كنت رجال كنت بتواجهني وش لوش، ما بتشتغل من تحت لتحت مثل الحريم. اطلع برات الارض لك عمار، اطلع. ولك ورحمة امي ولك يلي بيقرب على معلم عمر لعلى ايده المشروشة. بسيطة صفير، شو عليك مخرز؟ ماشي الحال، الايام بيناتنا. بس ها اذا بنسالك الفصل لحتى يواريني التراب، لك وحق اللي بسط الارض ورفع السماء واللي خلق كل مخلوق يخلق، مال الحرام ما بيدوم، قدام رح ياكل صاحبه، رح ياكل عيونه وياكل ضناه. شيل صفير. عبد الحي، شو في بينك وبين ابن عمي عمر يا بي؟ ما في شيء. صباتكم وصلت للسما وعم تقلي ما في شيء؟ ليش انت كنت؟ كنت وسمعت كل شيء. ما في شيء، شو سمعت يعني ما في شيء؟ انت شو اخذ من ابن عمي عمر يا بي؟ انا ماني اخذ شيء. لكن ليش عم يتهمك بالنصب والاحتيال وعم يطالبك بالمصاري اللي اخذها منه؟ لانه كذاب، ما بيعرف شو عم يحكي. بس انا بعرف ابن عمي عز المعرفة، ماله بحاجة المصاري لحتى يكذب. انت ما بتعرفه منيح، انا اللي بعرفه. يا بي ببوس ايدك، ببوس ايدك تفهمني شو صاير بينك وبينه لحتى وصلاني بيناتكم لشيطان رجيم. برضاي عليك يا بي، برضاي عليك تنسى كل شيء سمعته اليوم. شلون بدك يعني انسى كل الكلام اللي سمعته؟ وهالكلام لا بيطلع لا من الغريب ولا من القريب. عبد الحي، عم اقول لك بتنسى كل شيء سمعته اليوم.